خلاص خلصنا من جماهير نادي الزمالك في موضوع احمد سيد زيزو، وان الموضوع بالنسبه له بقى مكشوف لجماهير نادي الزمالك. طلعنا دلوقتي قناه نادي الزمالك طلعت تتكلم على ان ازاي المنافس او اي اعلامي من النادي المنافس يطلع يتكلم على ارض 6 اكتوبر. بقالهم تقريبا بتتكلم فوق الاسبوعين بيتكلموا على الصياح بتاع ازاي تتكلموا على ارض 6 اكتوبر، وان نادي الزمالك مش عارف ايه، وان من حقنا ان احنا نرجع الارض بتاعتنا. طب اهو في سؤال اتطرح من الاعلاميه في قناه نادي الزمالك، مها صبري طالعه بتقول ايه: هي ليه الدوله ما خدتش ارض النادي الاهلي زي ما خدت ارض نادي الزمالك او ارض اكتوبر بتاعت نادي الزمالك؟ هو نادي الاهلي عليه فلوس لحد؟ هل النادي الاهلي عليه فلوس لاعب او جهاز فني او اداري او اي حد جوه النادي الاهلي وما دفعهاش عشان خاطر يبقى عليه مديونيات؟ انا مش هقول لك ارض الارض، انا بتكلم في المديونيات. انما نادي الزمالك حدث ولا حرج. ومع احترامي لجماهير نادي الزمالك، نادي الزمالك كبير طبعا وعلى دماغي من فوق، بس لما تيجي تتكلم اتكلم بالعقل واتكلم بالمنطق. ما تتكلمش في حين العصبيه بتاعتك. اي كلام بتسمعه يبقى هو النادي الاهلي، والنادي الاهلي نادي الدوله، والنادي الاهلي لا. النادي الاهلي مش عليه فلوس لاي لاعب، النادي الاهلي مش عليه فلوس لاي مدرب، النادي الاهلي مش عليه فلوس لاي اداري بالمعنى الاصح، بل بالعكس في فايض. وطبعا خلاص خلصنا من جماهير نادي الزمالك في موضوع احمد سيد زيزو، وان الموضوع بالنسبه له بقى مكشوف لجماهير نادي الزمالك. طلعنا دلوقتي قناه نادي الزمالك طلعت تتكلم على ان ازاي المنافس او اي اعلامي من النادي المنافس يطلع يتكلم على ارض 6 اكتوبر. بقالهم تقريبا بتتكلم فوق الاسبوعين بيتكلموا على الصياح بتاع ازاي تتكلموا على ارض 6 اكتوبر، وان نادي الزمالك مش عارف ايه، وان من حقنا ان احنا نرجع الارض بتاعتنا. طب اهو في سؤال اتطرح من الاعلاميه في قناه نادي الزمالك، مها صبري طالعه بتقول ايه: هي ليه الدوله ما خدتش ارض النادي الاهلي زي ما خدت ارض نادي الزمالك او ارض اكتوبر بتاعت نادي الزمالك؟ هو النادي الاهلي عليه فلوس لحد؟ هل النادي الاهلي عليه فلوس لاعب او جهاز فني او اداري او اي حد جوه النادي الاهلي وما دفعهاش عشان خاطر يبقى عليه مديونيات؟ انا مش هقول لك الارض، انا بتكلم في المديونيات. انما نادي الزمالك حدث ولا حرج. ومع احترامي لجماهير نادي الزمالك، نادي الزمالك كبير طبعا وعلى دماغي من فوق، بس لما تيجي تتكلم اتكلم بالعقل واتكلم بالمنطق. ما تتكلمش في حين العصبيه بتاعتك. اي كلام بتسمعه يبقى هو النادي الاهلي، والنادي الاهلي نادي الدوله، والنادي الاهلي لا. النادي الاهلي مش عليه فلوس لاي لاعب، النادي الاهلي مش عليه فلوس لاي مدرب، النادي الاهلي مش عليه فلوس لاي اداري بالمعنى الاصح، بل بالعكس في فايض. وطبعا الكلام ده كله جمهور نادي الزمالك واعلام نادي الزمالك ومجلس اداره نادي الزمالك كلهم عارفينه، بس لازم يكون في جدل في الكلام وبس. اشمعنى ومش اشمعنى، واشمعنى النادي الاهلي ومش النادي الاهلي. تمام. وبعدين سؤال: النادي الاهلي في اي ارض بياخدها بيبني عليها فروع للنادي الاهلي. تمام. نادي الزمالك بعد الفرع الوحيد اللي موجود في 100 عقبه خد ارض 6 اكتوبر من 2002 لحد دلوقتي. عمل بيها ايه 23 سنه؟ عمل بيها ايه؟ خد قروض على حس الارض، خد حاجات، خد تسهيلات على حس الارض، خد حاجات كتير على حس الارض. عمل بيها ايه؟ ما عملش حاجه. طب الارض حصل فيها اي بنى ولا اي حاجه؟ لا، ما حصلش فيها اي بنى ولا اي حاجه غير مبنى واحد للغفير، الغفير اللي واخد باله من الارض. وجايين بعد ما الارض دي اتاخدت يقولوا لا، انتوا كده عايزين توقعوا نادي الزمالك. طب ما هو نادي الزمالك هو اللي وقع نفسه. القروض اللي خدها دي كلها على حس ايه؟ اتمنى من جمهور نادي الزمالك ان هو لما يجي يتكلم او لما يجي كلام يتقال له يفكر فيها بالعقل. مش طالبين منكم اكتر من كده. النادي الاهلي شغال على نفسه، نادي الزمالك شغال على اسمه، على اسمه وتاريخه. يعني النادي الاهلي بيفكر يطور،
نادي الزمالك ما بيطورش، لا واقف في مكانه وفي نفس الوقت عايش على اسم نادي الزمالك. وده طبعا مش تقليل من نادي الزمالك، لا، مجالس الإدارة اللي جت مسكت نادي الزمالك هي السبب في اللي نادي الزمالك وصله. وأتمنى الجمهور يكون عارف كده بس.